طلعي بس البذر بتاعها من جوه. وده البصل بتاعنا انا برضو قطعته وسلقته. حطيه برضو في ميه مغليه كده عشان لما تيجي تلفيه ما يتقطعش معاكي وانت بتحشيه. هنجيب بقى طبق كبير او صينيه كبيره، وهننزل بقى بكل المقادير بتاعتنا على بعضها، الكوسه على الطماطم على البصل. والرز بتاعنا طبعا مغسول، فممكن برضو لو عايزه تعمليه برز بسمتي مفيش مشاكل، بس بتنقعيه قبلها بساعه. بعد كده هنزل باللحمه بتاعتي، وهنزل برضو بالليه. اللحمه بتاعتي شايفين مقطعه مكعبات صغيره خالص عشان ما تضايقكيش وانت بتحشي الكوسه والبتنجان. وهنزل برضو بالخضره بتاعتي، شبت وبقدونس وكزبره. وفي بيحطوا اللي هو الفول اللي هو الحراتي اللي عندنا بيسموه اللي هو البرجله. والكوسه برضو بيسموها شجر. هنضيف برضو الصلصه بتاعتنا، وهنضيف الليمون، وهنضيف